اهلا وسهلا، كي دايرين اموركم؟ عواشر مبروكه ان شاء الله بالصحة والسلامة وطول العمر وباش تمنيتو. اليوم اختي مشيت جبت جليليبه باش غادي نمشي عند صديقه ديالي، غادي تحاول دير لنا كبسة. بحال كبسة راه معروفة، ولكن كي تنقولوا من يد مغربية كتكون احلى. فغادي نمشيو عندها ان شاء الله. فقلت شنو غادي نلبس؟ غادي نجبد جليليبه اللي غتجيني اختي سهله، وفي نفس الوقت راه العواشر غادي نلبسو جليليبه وقميص. المهم حنا راكم عارفين هنا ما عندناش اختي لا بزاف ديال داكشي ديال المغربي، راه اللي عندنا كنقضيو به. المهم جيت لبس جليليبه، وسبحان الله العظيم كاع الخضر ديال الزيوفه مشيت كنقلب عليه ما لقيتش شي خضر اللي غادي يجيني مع هذا الخضر. المهم بالنسبة للجلابه راه هي اللون ديالها كريمي والتحتاني ديالها خضر، فحاولت انني ندير هذا الخضر ما عجبنيش، جا لا علاقة. قلت هذا بعدا شي شوية، واخا راه ماشي كتنقولوا اللون ديالها، ولا نخرج شوية داك الخضر. فمهم خديت هاد، غادي ندير هاد الزيف هذا، ومن طبيعة الحال غادي ندير هذا ديال اللي كندير من التحت باش مثلا زلقات الدرة ولا هذا ما كيبان الشعر. فغادي ندير هذاك شي شوية ديال الاكسسوارز، وعاد نشوف غادي نلبس على غير بليغة وصويك وغادي نمشي وقتي very comfortable. حق الله هكا جليليبات ولا قفاطن، الله العظيم حنا للاسف ما عندناش. الا جبنا شي حاجة من المغربية ديك ما جبناش، عندنا الله سبحانه وتعالى. ايوا مصبغي الصحيحة والسلامة. هنا جيت لقيت صديقه ديالي موجده كلشي باش ما نضيعوش نيت الوقت، لان مشيت عندها حتى الليل، درنا على قبل العشاء، فوجدات مسكينه هي داكشي اللي غادي نحتاجو. نتمنى تخليو لهم تعاليق زوينين باش المرة الجاية يبقاو يحاولوا يبانوا معايا، ولا على الاقل غير يهضروا هكا مور الكاميرا، لان ملي كتكوني كتهضري مع شي واحد تيكون نشاط اكثر. وغادي نخليكم هي غتهضر معكم. اليوم غنصاوب لكم الكبسه بالطريقة ديالي. كبسة بطريقة مغربيه. بالكتف ديال العيد. ما ديرش على الكتف شوية مقموع، واش عطا الله الحواله ديال هنايا صغيورين. المهم هي البنه غيكون بنين. لا لا، تيكون هذاك الحواله. بحال المهم كل واحد يدير على حسب. حنا غير ثلاثة، هذا راه بارك. انا غناخذ هذا الطرف وما غنقسم لهم هذا الطرف اللي باقي هنايا. المهم عندنا القرفه، انا غندير زعفران ديال المغرب خلاص، هذا ديال الطامة، وكاين اللي ما كيديروش. عندنا اللي عنده زعفران شعري يقدر يدير شويه، القزبر حبوب، الهيل، البزار حبوب، الكمون حبوب، والقرنفل، هادو كلهم حبوب. هنا معلقه ديال بهارات ديال الكبسه ومعلقة ديال الكاري. عندنا بصله مقطعه هكا كبير، وخلاص الروز البسماتي مازال غادي نغسلوه ونرقدوه واحد نص ساعة في الماء. هذا الزبيب واللوز باش نزوقو من الفوق نساليو. هذا اللوز قليتيه ياكي؟ yes، هذا مقلي. زيتون. زيتون. اللي بغى يزوق بالزبيب واللوز، اللي بغى يزوق ببصله مقليه، كل واحد باش نبغى. حنا غنزوقوا هذا الشيء. اللي بغى يخليه ناشف يخليه ناشف بلا زواق. صافي. يرش عليه شوية الربيع. سمحوا لينا ما ذكرناش في المقادير الملحة وفيجيتا. يا اختي كلشي على الخبز، عندي ما نسال. كتلاصق. الله عليك اختي، ها هو الخبز ديال الدار مع هذا الجو عندنا البرد، يا سلام. الله يعطيك الصحة وفاء، برافو عليك. المهم غادي نديرو الماء، حنا غنديرو في كوكوط باش يطيب دغيا. كنديرو الماء وملي تيغلي كنحيدو الكشكوشه اللي كتخرج باش ما يبقاش يزفر، وعاد نرميو ديك الساعة العطريه حتى يغلي شوية. بالنسبة للفخذ راه قسمناه باش يدخل لنا في وسط الكوكوط. اهم step في هذه الوصفة هذه، ملي يبدا داك الماء كيغلي اللحم كيطلق بحال واحد الرغوه، نحاولوا نحيدوا على ماشي كلشي، ما نحيدوا اللي قدينا عليه باش ما يجيش زعما داكشي زفر بحال هكذايا. دابا غنديروا البصله، نديروا القرفه، الزبر حبوب. اللوز زوين، كلشي كتعمل دقه وحده. الفلفل ماشي كله، كامل. زين البزار، الكاري وبهارات ديال الكبسه. وقع سيدنا موسى جوج وخلاص، وحده زعفران. غادي نضيفوا الملحة وغادي نضيفوا فيجيتا. بالنسبة للفيجيتا راه هي بحال اللي تنقولوا حنايا ككنور ديالنا د المغرب. نواصل ونواصل، دابا غنسدوا عليها. كانت الاجواء ديال العيد مازال، مشينا عاوتاني درنا فاش جمعنا قطيبات، درنا عاوتاني هكا الكبده، بولفاف. وهنايا من طبيعة الحال راكم عارفين ملي كيتجمعوا البنات خلينا العشاء كيوجد، ونضنا هنايا هكا تنهضروا كنضحكوا شي شوية. بالنسبة لتا بديت كنصور وانا نتفكر انني ما صورت لكم حتى شي حاجة باش نوريكم الجلابه كي جاتني. باش كدهنيها وفاء؟ المهم حنايا المغاربة ضروري من Moroccan touch. درنا شوية السمن، شوية الزعفران، درنا شوية الملحة مازال هنا، وشوية الكمون، وشوية العطريه ديال الكبسه درنا في الاول. صافي، وكندهنوه وندخلوه الفرن يتحمر باش نوجدو ديك الساعة الروز. وفاء، الروز غسلتيه ياكي؟ شوية مرقد خلاص في الماء. وغادي تخوي عليك المرقه. وخاص القياس اللي غادي يطيبو. دابا غنسموكيو شوية. يلا سدي. يلا مزيان. ايوا ها المشاهدين، يلا مع الزواق وها الحداقه وبالصحه والراحة لينا واللي كيشوف. ايوا شتي، الله يعطيك الصحة وفاء. وتبارك الله على الطباخه وفاء وسناء اللي كدير لنا اشراف، انا غير الحضور. عرفتي نديرو الاجواء، تبارك الله. نتوما قطيبات وبولفاف والخبيز، يا سلام، ديال الدار يا اختي. صايبه بالفرص وبالفينو. شتي، نعطيكم شوفوا طيب زرق المهم دابا هي العجنه، زيدي شنو اخر. المهم خليو هي تقول شنو كاين. يلا اختي قولي لهم. انا كلشي على الشلاضه، كلشي على الشلاضه. هذه مبينة مغربية ومبينه لبنانية. كوريه. ما شداش الاتجاه. ها انتم اختي، انا نشارك معكم ان شاء الله الكبسه ياكي. قلتي اللي بغى يزيد حتى خيزو من الفوق يزيدو. الزوق، اللي بغى يزوق بشي حاجة يزوق بها. خيزو حتى هو غير كتخليه طويل وكتخليه. المهم انت حنا الزبيب واللوز. اختي غير اللوز، سيدة اللوز. ايوا وراهم هاواي وفانتا ديالنا، ديال استراليا. ايوا ها انتم ديال استراليا. حنايا ما عندناش. ما عندناش. شوف فاطمة الزهراء. ايوا اختي حقكم في الجنه، وها انتم ال design تبارك الله. نديروا الاشارة. نديروا الاشارة كلشي، زعما يلاه هذيك اللي يلاه بادين. ها انتم مرة فاطمة الزهراء صافي تحمست، المرة الجاية غنقولها هضري. ايوا انتم بصحتكم وراحتكم ومرحبا بكم وشكرا وفاء. وال like ال like. كل واحد خيره في دارو. comment. صافي قول لهم شجعوا باش نزيد انا نشجع، نبقى نزيد نشاركوا. ندير لكم الفيديوهات. الفيديوهات. ان شاء الله. حنا كنشاركوا معكم، كل واحد خيره في دارو، ومبروك عيدكم وتعيدوا تعيدوا ان شاء الله بالصحة والسلامة. تسمح لينا. صافي. هذوك ديال les influenceurs كيبقى. وهنايا طلقنا شوية ديال البخور، عرفتوا كانت واحد الريحة في هذا البخور كتحمق، سبحان الله العظيم، الريحة زوينة. ومن طبيعة الحال الجلسة ملي كتكون هكا الجماعة كتحلى بريري ديال اتاي، خاصة ملي كتكوني هكا سبحان الله العظيم جالسة مع بنات بلادك ولا مع الناس العزاز. عرفتوا والله العظيم ديما سبحان الله العظيم فاش كنتجمعوا ما كنسخاوش. راكم عارفين الغربة والانسان تيحاول مرة مرة كيتجمع، فكل ما لقى الانسان فرصة انه هكا يتجمع مع البنات ولا يحاول يعيش هكا شي مناسبة، والله العظيم غير يستغلوها. فمسكينه وفاء كيف ما قلت لكم والله العظيم كبرات بينا، الله يجعلها في ميزان الحسنات، وديما سبحان الله العظيم هكا مكبره بالبنات. فوالله العظيم دوزنا وقيت زوين، تبارك الله عليها ما شاء الله، كلشي متول، كلشي لذيذ، كلشي زوين، الله يخلي لها صحيحتها. وغادي نسينكم ان شاء الله تخليو لها في التعاليق، كبروا بها حتى هي، وحتى الاخت اللي كانت معنا فاطمة الزهراء حتى هي ما شاء الله، كي تنقولوا دارت واحد الجو زوين. فوالله العظيم كنا غير حنا هكا تبارك الله بثلاثة، ودازت واحد الليلة زوينة زوينة بزاف. المهم نتمنى ان هذا النوع ينال الاعجاب ديالكم، وكيف ما قالت لي الصديقة ديالي الا شجعتوني في هاد الفيديوهات هادو غادي نبقى ان شاء الله نشارك معكم فيديوهات اكثر اللي يكونوا فيها هكا البنات وتكون فيها الاجواء اللي ان شاء الله كنعيشوها. نتمنى ان الفيديو كان نال الاعجاب ديالكم، تنقول لكم نشوفكم ان شاء الله في فيديو اخر. واسمحوا لي مرة اخرى لان ديما انا كنزل فيديوهات معطلين، هذا راه كنت تنقول واش ننزلو ولا ما ننزلوش، يعني ترددت، ولكن قلت لا غادي نشارك معكم هاد الاجواء الزوينة وغنشارك معكم الطريقة ديال الكبسه. نتمنى انكم تجربوها وتخليوها لي في التعاليق. تنقول لكم تهلاو في راسكم والسلام عليكم.